بسم الله الرحمن الرحيم فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء
يستقيم لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. صدق الله العظيم. ਸੈਫ ਸਿਟੀ ਸੈਂਟਰ ਵਿਹਾੜੀ ਨੈਟ ਤੇ YouTube ਤੇ ਸੈਫ ਸਿਟੀ ਸੈਂਟਰ ਲਿਖੋਗੇ ਅੱਜ ਦਾ ਬਿਆਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਭਾਈ ਸੈਫੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਸੈਫੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਮਿਹਨਤਾਂ ਅੱਲਾਹ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ।